الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فالتقوى هو العروة الوثقى، وهي الملاذ في الشدة والرجاء في الرخاء. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أيها المؤمنون، إن الناظر في أحوال العالم اليوم يرى تتبع الأزمات وتلاطم أمواج الفتن وتعدد النوازل والحوادث التي تقرع الآذان وتحير الأذهان. وإن المؤمن أمام هذه الأحداث العصرية يحتاج إلى فقه المخرج، كيف يثبت وكيف يعالج الضيق، وما هو المنهج الرباني لمواجهة هذه الكروب. أولاً، تجريد التوحيد. عباد الله، إن أول علاج وأعظم دواء هو ترسيخ عقيدة التوحيد في القلوب. فالأزمات مهما عظمت فهي بيد مدبر الكون سبحانه. تأملوا قول الله عز وجل: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. قال العلامة السعدي رحمه الله: أي من آمن أنها من عند الله فسلم لأمره ورضي بقضائه، هدى الله قلبه لليقين فاطمأن ولم ينزعج عند الصدمات. إن هذه الهداية القلبية هي الرصيد الذي يمنعك من الانهيار عند حدوث الكوارث أو الأزمات المالية أو الاجتماعية. ثانياً، لزوم فقه الكف والثبات في الفتن. من أعظم أدواء العصر يا عباد الله التسرع عند الأزمات والخوض فيما لا يعني المرء. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن ولمن ابتلي فصبر فواها. رواه أبو داود. الفتنة إذا أقبلت عرفها كل عالم، وإذا أدبرت عرفها كل جاهل. فالعلاج هنا هو السكون وعدم الطيش ورد الأمور إلى مصادرها الشرعية، وهم العلماء الراسخون، كما قال تعالى: ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ثالثاً، محراب العبادة، الملجأ الآمن. إذا ضاقت بك السبل يا عبد الله فعليك بالصلاة والذكر. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى. رواه أحمد. إن الانكباب على العبادة في أزمنة القلق العصري يمنح النفس مناعة روحية، ويجعل بينك وبين سموم الأخبار حصناً حصينا. رابعاً، اليقين بالموعود وحسن الظن بالمعبود. من أزمات العصر اليأس والقنوط من روح الله. قال الله تعالى: إن مع العسر يسرا. قال ابن عباس رضي الله عنهما: لن يغلب عسر يسرين. إن المؤمن يعتقد أن الأزمة مهما اشتدت فهي إلى زوال. هذا التفاؤل الشرعي هو الذي يحرك العمل ويطرد الشلل النفسي الذي يصيب كثيرا من الناس اليوم. عباد الله، إن من أعظم ما يواجه به المرء أزمات عصره هو رصيده من العمل الصالح الذي ادخره في رخائه. تأملوا هذه القصة العظيمة التي خرجها البخاري ومسلم. 3 نفر أدركهم المبيت في غار، فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار. تأملوا يا رعاكم الله، هذه أزمة خانقة
وانقطاع للأسباب المادية، فلا هواتف للاتصال ولا قوة للبشر تزيح تلك الصخرة. بماذا عالجوا أزمتهم؟ لم يلتفتوا يمينا ولا شمالا، بل قالوا إنه لن ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. الشاهد أن أحدهم توسل ببر والديه، والآخر بعفته عن الحرام، والثالث بأمانته، فانفرجت الصخرة وخرجوا يمشون. هذا هو التعرف على الله في الرخاء، يكون لك عونا في الشدة. فأين رصيدك يا عبد الله ليوم أزمتك؟ وأخيرا، علاج الهلع الإعلامي وفتنة الشائعات من أزمات عصرنا. هذه الأجهزة التي في أيدينا التي تبث القلق وتنشر الأراجيف صباح مساء. الواقع اليوم إذا نزلت بلية رأيت الناس يتخطفون الأخبار المكذوبة ويحللون النوازل الكبرى بمجرد العاطفة، مما يورث الجبن واليأس. العلاج الشرعي والتثبت والسكون. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بئس مطية الرجل زعمه، رواه أبو داود. يقول ابن القيم رحمه الله: إياك وأن تكون كالسفنجة تتشرب كل شبهة وخبر، بل اجعل قلبك كالزجاجة الصلبة تمر الشبهة بظاهرها ولا تستقر فيها. علاج الأزمات: عندما يتحدث الناس عن الغلاء ونقص الأرزاق يجب أن نتذكر أن مفاتيح الرزق ليست بيد بشر. ففي صحيح مسلم أن رجلا كان يمشي في فلاة فسمع صوتا في سحابة يقول: اسقي حديقة فلان. فتتبع الرجل الماء فإذا هو برجل في حديقة، فقال له: ماذا تصنع فيها؟ قال: أنظر إلى ما يخرج منها فأتصدق بثلثه، وآكل أنا وعيالي ثلثا، وأرد فيها ثلثه. الفائدة أن من عالج أزمته المالية بالارتباط بالله وإخراج حق المساكين سخر الله له السحاب ليسقي أرضه وحده. من أعظم علاجات الأزمات العصرية الصبر الجميل والدعاء. تأملوا حال نبي الله يعقوب عليه السلام، فقد يوسف، ثم فقد ابنه الآخر، ثم فقد بصره. أزمات متلاحقة تهد الجبال. بماذا عالجها؟ قال: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. الواقع اليوم أن الناس يشكون خالقهم إلى خلقه في مواقع التواصل، ويبثون همومهم لمن لا يملك لهم نفعا ولا ضرا، بينما العلاج هو في السجود في الثلث الآخر من الليل، حين ينزل الرب تبارك وتعالى فيقول: هل من داع فأستجيب له؟ أيها المؤمنون رعاكم الله، اجعلوا من التفاؤل شعارا لكم، ومن اليقين دثارا لكم مهما ضاقت الدنيا، فإن الفرج آت. واعمروا أوقاتكم بذكر الله، فإن القلب الذاكر لا يعرف اليأس، والنفس المطمئنة لا تزعزعها العواصف. ولرب نازلة يذيق بها الفتى ذرعا وعند الله منها المخرج، ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت، وكان يظنها لا تفرج. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. عباد الله، لا يكتمل علاج الأزمات إلا بإصلاح ما بينك وبين الله. يقول العلامة ابن رجب الحنبلي في جامع العلوم والحكم: من عامل الله بالتقوى والطاعة في رخائه عامله الله باللطف والإعانة في شدته. تأملوا قصة يونس عليه السلام. كان رصيده من التسبيح وهو في بطن الحوت،
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. أيها المؤمنون رعاكم الله، عليكم بالدعاء فإنه سلاح المؤمن، وعليكم بالاستغفار فإنه مفتاح الأرزاق. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ما نزل بلاء إلا بذنب، ولا رفع إلا بتوبة، فأصلحوا يا رعاكم الله أعمالكم، وطهروا بيوتكم من المعاصي، وأقبلوا على القرآن تلاوة وتدبرا، تجد الأمن في خوفكم، والغنى في فقركم، واليسر في عسركم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ارفع عن المسلمين كل بلاء، واصرف عنهم الأسوأ. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية.